اذا انطيك هاي ال 25 ايش قد تكفيك مصرف؟ يعني ايش قد تمشيك كم يوم؟ يوم لو يومين. يوم لو يومين؟ يوم لو يومين، يعني حسب. الصراف انت صراحة، انت شو تقول؟ وانا يوم واحد. يوم واحد؟ اي، يوم واحد. ايش راح تشتري بيها؟ يعني ما تتريق بيها او تتغدى بيها، يعني هيك تقريبا. هسه بالعقل لو كل الصبح 5000 والظهر 5000 وبالعشاء 5000 زايدات لك 10. صراحة ما اعرف ايش اقول لك، انت شو تقول؟ هاي وقف. اوقف، تروح الضحكه. وقف وقف. يلا زين، انت شو تقول؟ هاي ال 25 ايش قد تكفيك؟ خل تروح الضحكة، خل تروح، خل تروح الضحكه، خل تروح، خل تروح. يلا يلا، هاي ما خلصنا خلصنا، ها يصير عليها طويل بالمونتاج. يلا ها زين، انت شو تقول؟ هاي ال 25 اذا انطيك اياها ايش قد تمشيك؟ حسب، يعني اذا اطلع واصرف يعني ما تطول عندي 3 اسابيع، اسبوعين تخلص. والله صراحة انا اول مرة اشوف هيك شخص اقتصادي. متاكد اسبوعين؟ طبعا. يابا انتم شو تقولون؟ هاي ال 25000 ايش قد تمشيكم؟